شو هاد لك جميلة؟ هيك امك معلمتك هيك؟ يبعت لي حمى منك. هاتي. والله صعب الحفر مرت عمي. ايه لفي يا برا، انا بحفرهم، امري لله. هاتي قولي على قامتي ان شاء الله. منيحة هيك مرت عمي؟ لا جميلة، رخوة كثير تقبريني، هيك بيطلع الرز منها. شدي لي ايدك شوي. تأمري مرت عمي. هي ظريفة مرت عمي، لا تقولي لي مو ظريفة. إيه لا جميلة، ما رح ناكل ورق على الحل تقبريني. وبعدين ليش شادتيها كل هالقد؟ ارخي ايدك، معصمصة كثير تقبريني. والله حيرتيني مرت عمي، ما عاد فهمت شو بدك وشو بيرضيكي. وعم بتردي بوشك جميلة والله.